السلام عليكم، مرحبا بكم في قناتي cuisine بنت الهضاب. اليوم جبت لكم plat خفيف ظريف تاع رمضان، ساهل. المقادير كما راكم تشوفوا بلا ما نسمي لكم، اكيد راكم تعرفوهم. يشبح لكم الميده تاعكم، اسمه القاضي وجماعته، والصور تعبر عن نفسها كما نقولوا. هاكم تشوفوا في المقادير وحدكم. plat هايل خفيف ظريف، تحضروه في نص ساعة. هاي الصور كما راكم تشوفوا باينين. اسمه القاضي وجماعته. هذا plat تقليدي كما نقولوا، اكله تقليدية عاصميه محضة. حطوه في ال four وهذه النتيجة، شبحوا به الطابله تاعكم بالصحة والراحة. صحة رمضانكم.